يا رب لك الحمد على ما ألهمتني من المعاني الراقية، ولك الشكر على ما أنعمت علي بمعرفتك الباقية. اللهم إني أعلم أنك ما أنزلتني إلى هذه الأرض لتشقيني، إنما أوجدتني لتعرفني عليك فترقيني، وإلى شريف عطفك ورعايتك تؤويني، فما من سبيل يوصل إلى محبتك إلا وإليه هديتني، وما من حال يشعرني بقربك إلا وإليه أخذتني، وظني فيك بل يقيني أني برحمتك يوم القيامة سألقاك، وأني مهما أسرفت على نفسي ستغرق ذنوبي في بحر عفوك ورضاك. وأنا عبيدك الضعيف أتيت إلى بابك راجيا أن تدبر لي بجميل حكمتك أمور حياتي، وأن تنظر في قلبي بعين رضاك نظرة تصلح بها جميع آفاتي. فالعجز مني والقدرة منك، والتقصير مني والكمال منك، فعد بما هو منك على ما هو مني، حتى أحيا حياة مليئة بالسكينة، يا صاحب المدد ويا ذا الأيادي المعينة. الحمد لله على حلمك علينا رغم علمك بحالنا، وعلى صبرك علينا مع رؤيتك لتقصيرنا. اللهم اجعلنا ممن اصطفيتهم لقربك وولايتك، وأخلصتهم لودك ومحبتك، وشوقتهم إلى لقائك، ورضيتهم بقضائك، وخصصتهم بمعرفتك، وأهلتهم لعبادتك، وهيمنت قلوبهم لإرادتك، واجتبيتهم لمشاهدتك، وأخليت وجوههم لك، ورغبتهم فيما عندك، واخترتهم لمناجاتك، وسخرتهم لخدمة خلقك، وملأت قلوبهم تواضعا لعبادك، وأفرغت في نفوسهم رحمة لأوليائك، وملأت قلوبهم صبرا لتحمل تقلبات زمانك، وفتحت على قلوبهم لفهم أسرارك، وهيأت أرواحهم لاستقبال نفحاتك وأنوارك. اللهم ارزقنا أعلى درجات اليقين مع كامل العافية في صحتنا وأموالنا وأهلينا أجمعين، وأعنا يا سيدي أن نتعلم فنون الحياة، فيا سعادة عبد كنت يا إلهي نصيره ومولاه. أنت الذي صورتني ورزقتني وهديتني لشرائع الإيمان، وزرعت لي بين القلوب مودة، وسترت عن أبصارهم عصياني، فلك المحامد ولك المدائح، والمدائح كلها بخواطري وجوارحي ولساني.